ال programme تاع اليوم c'est bon. فضلت انني نروح نتوشي بيديا ونغامر ونشوف علاش يعيطوا له الواد البارد. finalement كي توشيت وحطيت يدي. قال لك يدي واحد 10 كيلو، قلت له واش راك تعاود له البيع في بلعباس بالك. ما تنسي كامل الاخضر وهذا الماء صالح نشرب، نشربوا منه normal. هما شي يعوموا. جولوا في بلادكم كيما تحبوا خويا. malheureusement لقيناها ما كانش الماء فيها. حوس وتجول في بلادك. الجوال مع بشير العلاوي وأنس تناح، نهار الجمعة 5:30 تاع العشية على الشروق تيفي.